السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متتبعين قناة بالحاج ايكونوميست، نتمنى من الله أنكم تكونوا على خير إن شاء الله. ما زلنا في سلسلة شروحات الضريبة على الشركات أو ما يعرف بلامبو سوغ لو سوسيتي لياس. في هذا الفيديو إن شاء الله غادي نشوفوا التريتمون ديال لي برودوي، واحد لو برودوي اللي هو بيان سور امبوزابل، واحد لو برودوي اللي عنده علاقة بلي برودوي دو بلاسمون أو ريفوني فيكس. هاد لو برودوي هو لي زانتيغي. غادي نشوفوا إن شاء الله هاد لو برودوي شنو هما هادوك التريتمون اللي غادي نديرو له باش أنه يكون امبوزابل، باش أنه ما يكونش امبوزابل إلى آخره. المهم في هذا الفيديو إن شاء الله غادي نتريتاو لي زانتيري كيفاش أنهم يكونوا امبوزابل. نبداو على بركة الله. Les produits imposables. Les produits financiers, bien sûr, les intérêts font partie des produits financiers, les produits de placement au bénéfice, les PPRF. Les intérêts تيكونوا bien sûr reçus. فاش نقول لك les intérêts reçus يعني ce sont des produits. وهاد les intérêts شنو هما en général؟ les intérêts شنو هما؟ هي هذيك لا rémunération ولا هذيك لا contrepartie، هما هذيك الأجرة ولا هذيك الأجرة bien sûr. هي هذيك الأجرة ديال لا contrepartie بالمقابل أنك درتي واحد البلاسمون مثلا في واحد لا بنك، ولا عندك واحد لوبليغاسيون مثلا ديال واحد الشركة، ولا مثلا واحد لو بخي مثلا عطيتي واحد القرض لشي أورغانيزم. اون كونتر بارتي ديال هاد البلاسمون ديال هاد لي بلاسمون ولا ديال هاد لي زوبليغاسيون ولا ديال هاد لي بخي، اون كونتر بارتي ديال هادشي كامل تتاخد لونتربريز دي زانتيغي، يعني واحد لا ريمونيراسيون، واحد الاجره الى اخره على هاد لو سيرفيس هذا. وهاد الاجره هادي ولا هاد لي زانتيغي بيان سور تيكونوا غوسو راه سون دي برودوي امبوزابل. كيفاش يكونوا امبوزابل؟ هادشي غادي نشوفو ان شاء الله دابا نديز. بيان سور هاد لي زانتيغي هادو فاش تقبضهم من لونتربريز راه بيان سور تيكونوا راهم امبوزابل، ولكن امبوزابل باش امبوزابل بوغ لور مونطو بروت ماشي لو نت. لحقاش لي زانتيغي هادو فاش يعطيوهم هاد لورغانيزم ديال البلاسمون ديال لا جيستيون ديال هاد لي بلاسمون ولا هاد لي زوبليغاسيون ديال هاد لي بخي، فاش تعطيهم لونتربريز تعطيوهم لا بلو نت، ما تعطيهاش لو بروت. هذاك باش قلنا امبوزابل بوغ لور مونطو بروت، ولكن هي تتقبض لو نت. يعني فاش نسمع أنا بغوت ونت باش نفرق، يعني راه لو نت يعني راني نقصت شي حاجة باش ولات نت. يعني كان واحد لو مونطو بروت نقصت منه شي حاجة باش عطاتني شي حاجة نت. رجعوا غير لا فاكتور افوار ولا الفاكتور دوا في الاخر ديال شنو تلقاو لو نت ابيي. لو نت يعني نقصتي واحد، كان عندك واحد المونطو بروت نقصتي منه واحد المجموعة ديال لي ريدكسيون باش خرجتي في النت. هادشي باش نفرق ما بين لو نت اي لو بروت. هادو قلنا شنو هاد لي زانتيغي؟ قلنا بانهم امبوزابل بوغ لور مونطو بروت. علاش المونطو بروت؟ لحقاش كاينه واحد لا تاكس تسمى لا تاكس سور لي برودوي دو بلاسمون ريفوني فيكس، لا تي بي بي ار اف. هذه هي اللي تنقصوا من المونطو بروت باش تعطينا لو نت. يعني هذه هي لا تاكس اللي تنقصوها هاد لو مونطو بروت باش يعطينا لو نت ديال لي زانتيغي ديال هذيك لا ريمونيراسيون اللي غادي تقبض ديك لونتربريز. هاد لا تاكس شنو هي؟ هاد لا تاكس هي واحد الغوتوني على سورس باغ لي بونك ولا اوتر اورغانيزم. يعني كيفاش غوتوني على سورس؟ يعني من لا سورس، يعني قبل ما خرجوا هادوك لي زانتيغي من هذاك الاورغانيزم اللي دار لا جيستيون ديال لي بلاسمون ولا ديال لوبليغاسيون ولا ديال هاد لي بخي، قبل ما يعطي لونتربريز هاد لي زانتيغي تيحيد منهم هاد لا تاكس عاد تيعطيها لو نت. يعني كان المونطو بروت ديال لي زانتيغي وحيد منهم واحد لا تاكس عاد عطيها لي زانتيغي. يعني لونتربريز ما تشوفش لو بروت، تشوف غير لو نت. هذاك الشيء باش قلنا لو غوتوني على سورس. C'est un taux non libératoire. علاش التو نون ليبيراتوار؟ فهاد لي طو نون ليبيراتوار كاينين لي طو ليبيراتوار اي لي طو نون ليبيراتوار. شنو هو الطو ليبيراتوار؟ هو واحد لو طو اللي اون فوا تتخد عليه تتولي حر، تبقى حر من بعد. يعني ما تتخد حتى شي ضريبه من بعد. داكشي باش سميناهم طو ليبيراتوار. يعني ما يمكنش تامبوزا خطره للوع وعاود تامبوزا من بعد، صافي تتامبوزا اون فوا صافي وتتليبيرا، يعني تتولي حر من اي حتى شي امبو ما تيولي تابعك من بعد. باغ كونطخ هاد لا تاكس هادي ولا هاد لي برودوي هو تيخضعوا لواحد الطو اللي هو نون ليبيراتوار. يعني هاد لا تاكس سي ان طو نون ليبيراتوار. يعني علاش نون ليبيراتوار؟ يعني تيخضع سميتو هاد البرودوي تيخضع لا تاكس لا تي بي بي ار اف، وتيعاود يخضع عاوتاني للياس. هذاك الشيء باش قلنا طو نون ليبيراتوار، يعني ما غير متحرر، يعني ما تحررش. يعني يخضع للخطره الاولى لا تاكس لا تي بي بي ار اف، وغادي عاوتاني يخضع للياس. هذاك الشيء باش قلنا طو نون ليبيراتوار ولا برودوي نون ليبيراتوار. est considéré aussi comme une avance sur l'IS. Donc, en général, il faut réintégrer la taxe et l'ajouter aux quatre acomptes lorsqu'ils sont comptabilisés par le montant net. يعني شنو قلنا هنا؟ قلنا بان هاد لا تاكس هي واحد لافونس، يعني واحد التقديم، واحد التسبيق ديال الياس. يعني فاش نقول تسبيق الياس راه بحال لي كاتر زاكونت. يعني هاد الكاتر زاكونت شنو هما عاوتاني؟ هما واحد المجموعه ديال التسبيق تعطيهم لونتربريز او كور ديال لاني اللي غادي تحسب عليه الياس، تعطيهم لادمينستراسيون فيسكال. وحتى كذلك هاد لا تاكس تعتبرها حتى هي كوم اون افونس بحال هاد لي زاكونت. يعني شنو عندي الحق من بعد؟ عندي الحق كيما انني غادي نقص هاد لي كاتر زاكونت اللي هما التسبيق ديال لامبو، عندي الحق كذلك نقص هاد لا تاكس.
يعني خصكم تردوا البال مزيان، حيت هاد لاطاكس تتكون في الاول ديال ليكزيرسيس وهاد لوبيراسيون تديروها في الاخر ديال ليكزيرسيس. يعني خصني نرد البال مزيان فاش غادي نحسب هاد لاطاكس، ما ننساهاش فاش ندير لا ريغولاريزاسيون ديال الياس ديالي. ان شاء الله مازال غادي نشوفوا هادشي ان شاء الله في الفيديوهات الجايين. المهم لو بلوز امبورطون اللي خصكم تعقلوا عليه فاش نلقى لاطاكس سور لي برودوي دو بلاسمون بينيفيكس ولا هاد لي زانتيغي خاضعين لهاد لاطاكس، خصني نرد البال مزيان بانني راه تنقصها كما تنقص لي 4 زاكونط. عندكم تنساوها الا نسيتوها راه ما غتخرجوش في لو ياس هو هذاك. شنو قلنا عاوتاني؟ قلنا ils sont comptabilisés par leur montant net. La taxe est ajoutée aux 4 acomptes lorsqu'ils sont comptabilisés par leur montant net. يعني شنو قلنا بان فاش يكونوا هاد لي زانتيغي كونتابيليزي باللو مونطو ديالهم نت، فاش يكونوا محسوبين دايزين في لا كونتابيليتي ديالنا بالنت، خصني شنو ندير؟ خصني نعاود اجوتي لهم هذيك لا تاكس، هذيك لا تاكس سور لي برودوي دو بلاسمون ريفوني فيكس. علاش ترد لو نت زائد لا تاكس شنو غادي يعطينا؟ غادي يعطينا لو مونطو بروت. داكشي باش قلنا بانهم ils sont imposables pour le montant brut. وانا كاتبها لكم هنا بالحمر باش تردوا البال بان هاد لي زانتيغي ils sont imposables pour leur montant brut. غادي نزيدو نديطايوه ان شاء الله دابا نيت. الكان الاول، لو كان الاول شنو تقدروا نلقاو؟ تلقاو بان هاد لي زانتيغي تقدروا يكونوا كونطابيلاو بلي زانتيغي بروت. يعني شنو دازو عندنا في لا كونطابيلتي ديالنا؟ دازو في لا كلاس 6 دوزو من كونطابل بالمونطو ديالهم بروت، يعني تكونطابيليزاو بالبروت. فهاد لوكا هادي شنو راه غيان سينيالي. علاش؟ لحقاش قلنا قاعده ils sont imposables pour leur montant brut، يعني برودوي امبوزابل بوغ لو مونطو ديالو بروت. يعني هنا غيان سينيالي مادام انهم تكونطابيليزاو parmi les produits financiers. ولكن تندير واحد لوبيراسيون في البغيون ديالي خصني نبقى عاقل عليها. شنو هي؟ il faut calculer la TPPR. خصني نحسب لا تاكس ديالي. كيفاش تتحسب؟ تنقبض هادوك لي زانتيغي بروت هادو اللي دازو في لا كونطابيليتي ديالي دوز كونطابل، تنضربهم ب 20%. 20% راه هو اللوطو ديال هاد لا تاكس. عقلوا عليه مزيان، راه ما تعطيهمكش في لي زانفورماسيون، راه خصك تكون عارف هاد لا تاكس هادي شحال اللوطو ديالها. اللوطو ديالها هو 20%. عقلوا عليها مزيان. هاد لا تاكس ديال 20% هذا هو لو طون نون ليبيغاتوار. هذا راه طون نون ليبيغاتوار. يعني هاد لي برودوي هادي غادي يخضعوا لهاد لوطو وغادي عاوتاني يخضعوا سميتو الطو ديال لياس. داكشي باش قلنا بانه سي ان طون نون ليبيغاتوار. المهم كيفاش تحسب لا تاكس؟ تنقبض لي زانتيغي بروت تنضربهم 20% تعطيني هذاك لو مونطو ديال لا تاكس اللي قلنا هو واحد الكريدي دامبو، هو واحد لافونس ديال لامبو، تحسبو بحال واحد لافونس ديال لامبو اللي عندي بيان سور الحق انني نزيدو مع لي 4 زاكونط اللي غادي نقص من اللي غادي نقصهم من بعد كاملين من الياس اللي خاصها تخلص لونتربريز. وبيان سور هاد سميتو هاد لوبيراسيون نديرو هكا باش ما ان هاد لي برودوي يتامبوزاو جوج خطرات. يتامبوزا الخطره الاولى ب 20% ويعاود يتامبوزا خطره اخرى عاوتاني بلوطو ديال ليس اما 10 ولا 20 ولا 31. المهم هادشي غادي نشوفو ان شاء الله من بعد. المهم بوغ ايفيتي لا دوبل امبوزيسيون ما يتامبوزاش جوج خطرات. يتامبوزا الخطره الاولى ب 20% ويعاود يتامبوزا بلوطو ديال ليس، ولكن سون ريانتيغري لا تاكس. انا درتها لكم بالحمر هنايا، يعني ما تغيانتيغريش لا تاكس. لحقاش هاد البرودوي هذا راه كونطابيليزي بلي زانتيغي بروت، راه تكونطابيليزا بالمونطو بروت ديالو. الا كان كونطابيليزي بالبروت وزدت له ريانتيغريت لا تاكس راه غادي نولي خارج في لي زانتيغي اللي هما مقونفلي بزاف. يعني ريانتيغريت واحد لي برودوي اللي هما بزاف. يعني كونطابيليزي بالبروت ما تنغيانتيغريش لا تاكس، ولكن تنحسبها وتنخليها ابار باش انني غادي نخدم بها من بعد وما ننساهاش. اتونسيون ما تنساوهاش. لوكا الثاني شنو هو نقدروا نلقاو؟ هو فاش يكونوا هاد لي برودوي هاد لي زانتيغي اللي هما غوستو ديال البلاسمون ولا ديال لوبليغاسيون ولا ديال البري تيكونوا تكونطابيليزاو، يعني دازو في لا كونطابيليتي ديالنا ديال لا كلاس 7، يعني دازو باغمي لي برودوي فينونسي دازو بلو نت. يعني هاد لي زانتيغي تكونطابيليزاو بالنت. يعني شنو كيفاش بالنت؟ قلنا يعني تنقصات هذيك لا تاكس وتكونطابيليزا غير لو نت. يعني كان عندنا واحد المونطون نقصنا منه لا تاكس عطانا واحد لو نت، هذاك الشيء اللي تكونطابيليزا. شنو غادي نديرو في هاد لوكا هذا؟ في هاد لوكا هذا il faut calculer la TPPRF. خصني نحسب لا TPPRF، ولكن هو تيكون عاطيك لي زانفورماسيون شنو؟ تيكون عاطيك غير لي زانتيغي نيت، ما تيكونش عاطيك بالبروت. راه الفرق ما بين هادي وهادي، هنا راه عاطيك لو بروت وفي لوكا الثاني راه عاطيك لو نيت. كيفاش انني نخرج ديريكت في لا TPPRF فهاد لا تاكس هادي كما كنا تنديرو في لا تيفيا؟ غير هنا ما تنديرش واحد، ما تنقسمش على 1.8، لا تنقبط لي زانتيغي نيت تنقسمهم على 80% ولا 0.8 وتنضربهم ب 20% ولا 0.2 كي بغيتو. نعاود تنقبط لا تي بي بي ار اف، تنقبط هذاك تنقبط هذوك لي زانتيغي نيت، تنقبط لي زانتيغي نيت تنقسمهم على 80% وداكشي اللي خرج لي تنضربوه ب 20%. غادي يعطيني اوتوماتيكمون لا تاكس سور لي لا تاكس دو برودوي لا تاكس سور لي برودوي دو بلاسمون ريفوني فيكس. تعطيني اوتوماتيكمون هذيك لا تاكس. هذيك لا تاكس كي قلنا سي ان كريدي دامبو روتوني à la source اللي غادي ناجوتي مع لي 4 زاكونط pour ne pas être imposé deux fois باش بانه ما يتامبوزاش هذا البرودوي هذا فينونسي يتامبوزا جوج خطرات. الخطره الاولى ب 20% عاود تامبوزا بلوطو ديال الياس، ولكن شنو هنا il faut réintégrer la taxe.
علاش نغيانتيغري لا تاكس؟ غادي نقبض هاد لا تاكس وغادي نغيانتيغريها على لي زانتيغي نيت باش أنني نخرج بلي زانتيغي بروت، لحقاش قلنا بأنهم ils sont imposables pour le montant brut. تكونطابيليزاو بالنت غادي نغيانتيغري لا تاكس باش غادي يوليو بروت، لحقاش لو مونطون بروت هو لي امبوزابل، راه ماشي لو نيت، راه لو بروت. غنشوفو دابا واحد لابليكاسيون باش أننا نفهمو أكثر كيفاش نخدمو إلا لقينا شي كا بحال هذا. اكزومبل مثلا هاد لي زانتيغي دان كونط بلوكي، يعني كيفاش لي زانتيغي دان كونط بلوكي، يعني لونتربريز عندها واحد لا سوم دارجون حطها في واحد البنكه ومبلوكيها، اون كونتر بارتي ديال هذاك البلوكاج ديال هذوك الفلوس تعطيها لا بنك واحد لي زانتيغ. هاد لي زانتيغي هادو بيان سور حنا كيما قلنا سون دي برودوي دو بلاسمون ريفوني فيكس. اكزومبل اون سوسيتي اكس، واحد الشركه اكس ا غوسو 30000 درهم، يعني توصلات، فاش نقول غوسو يعني راه توصلات، يعني سي ان برودوي 30000 درهم كي ريبريزونط لي زانتيغي نيت. يعني شنو هنا خصني نسطر على نيت راه ماشي بروت، كي ريبريزونط لي زانتيغي نيت، يعني عطاتها لو نيت، يعني وصل دخل لها في الكونت ديالها ولا وصلها واحد لي زانتيغي اللي هما بالنيت بالمجموع ديالهم 30000 درهم. D'un compte bloqué chez une banque N comptabilisé parmi les produits financiers. يعني تكونتابيليزا، يعني عندي هنا جوج ديال لي زانفورماسيون مهمين هما لي زانتيغي بالنت وتكونتابيليزاو parmi les produits financiers. يعني راه دو زانفورماسيون خصني نضبطهم مزيان، عندي لي زانتيغي بالنت وعندي دايزين parmi les produits financiers. بروميير ايتاب شنو تندير؟ ديتيرميني لي زانتيغي بروت، لحقاش عندي لو نيت ما عنديش لو بروت، وشنو قلنا في القاعده بانهم ils sont imposables pour leur montant brut ماشي لو نيت. أول قاعدة أول حاجة باش ندير هي خصني نديتيرميني قلنا لي زانتيغي بروت، لي زانتيغي نتاقبت هادوك لي زانتيغي نيت هادوك لو مونطون شنو تيساوي؟ لي زانتيغي نيت تيساوي لي زانتيغي بروت موان لي زانتيغي بروت فوا 20%. يعني لو نيت شنو تيعطينا؟ هو هادوك لي زانتيغي هما هادوك لي زانتيغي بروت اللي تنحيد منهم لي زانتيغي هما النيت بروت فوا 20%. علاش نقبط لي زانتيغي بروت فوا 20%؟ باش يعطيني لو طو ديال لا تاكس، باش يعطيني لو مونطون ديال لا تاكس لا تي بي بي ار. فاش نقبض هادوك لي زانتيغي بروت تنقص منهم هاد لا تاكس غادي تعطيوني لي زانتيغي نيت. غنزيدو نديفلوبيو هاد لا فورمول. عندنا لي زانتيغي نيت هما 30000 درهم، تنحطها هنا تساوي لي زانتيغي بروت ناقص 0.2 من لي زانتيغي بروت. لي زانتيغي بروت فوا 20% هي 0.2 من لي زانتيغي بروت. 30000 درهم هما لي زانتيغي اللي قبضات بالنت تتساوي 0.8 من لي زانتيغي بروت، يعني راه بحال كاين واحد هنايا ناقص 0.2 هي 0.8. دابا نقدر نخرج لي زانتيغي بروت، لي زانتيغي بروت يساويو 30000 مقسومة على 0.8، يعني اون فوا غادي ندير هاد لوبيراسيون غادي نخرج ديريكت، غادي نخرج في لي زانتيغي بروت. هاني لقيت لو بروت وهما لحقاش هما كومطابيليزين بالنت، قلنا بانهم بالنت وقلنا بانهم ils sont imposables pour leur montant brut. دابا لقيت لو بروت. دوزيام ايتاب هي نديتيرميني لا تي بي بي ار اف، وقلنا لا تي بي بي ار اف فاش خصنا نحسبوها باش اننا غيانتيغريوها باش اننا نخرجوا في لو مونطو بروت، لحقاش هاد لي زانتيغي سون كونطابيليزي بلو نيت ماشي لو بروت، وقلنا بان لو بروت هو اللي امبوزابل. لا تاكس سور لي برودوي دو بلاسمون ريفوني فيكس كيفاش نحسبوها؟ تنقبطوا لي زانتيغي، لي زانتيغي بروت تنضربوهم 20%. هي هاد لوبيراسيون اللي قلت لكم قبيليت هنايا، هاد لو ستاد هذا فاش كنا قبيليت هنا راه هنا كنا نديتيرمينيو لا تاكس، ولكن كان ديك الساعه مازال ما عندناش لي زانتيغي بروت ما عارفينهمش. يعني لا تي بي بي ار اف شنو تتساوي؟ تتساوي لي زانتيغي بروت فوا 20%، يعني تقبطات 37500 تضربها في 20% اللي قلنا هو لو طو ديال لا تاكس. خصكم تعقلوا على هاد 20% اللي قلت لكم قبيله، خصكم تعقلوا عليها مزيان، راه ما تعطيهاكمش في لي زانفورماسيون، تعقل عليها مزيان. فاش تنقبض هاد لي زانتيغي بروت تنضربهم في اللي هما 37500 لي زانتيغي بروت فوا 20% تعطيني 7500 اللي هي لا تاكس سور لي برودوي دو بلاسمون ريفوني فيكس، يعني هي لا تي بي بي ار. دابا هاد لا تاكس هاد 7500 هي اللي غادي نغيانتيغري، غادي نغيانتيغريها لحقاش باش شنو عندي؟ لحقاش عندي 30000 درهم غادي نغيانتيغريها باش انني غادي نخرج في لي زانتيغي بروت. لا جوت افيك لي 4 زاكونت بريفيزيون كريدي دامبو، ما ننساش انني هاد 7500 حتى هي ناجوتيها لهادوك لي 4 زاكونت باش انني غادي نقصها حتى هي كذلك كيما غادي نقص لي 4 زاكونت غنقصها حتى هي من لامبو اللي خصو يتنقص. يعني نعاودو نريكتيفيو هادشي كامل. قلنا بان هاد لي زانتيغي تكونطابيليزاو بالنت تكونطابيليزاو بالنت، يعني دايزين باغمي لي برودوي فينونسي. قلنا باننا خصنا نديتيرمينو لي زانتيغي بروت، هادوك لي زانتيغي بروت فاش نلقاهم غادي نديتيرمينو لا تي بي بي ار اف ديالهم، يعني غادي نضربهم في 20% تعطينا لا تاكس سور لي برودوي دو بلاسمون ريفوني فيكس. هاديك لا تاكس اللي هي 7500 غادي نغيانتيغريوها لحقاش ديجا هادي راه كونطابيليزي 30000 كونطابيليزي، غادي نزيد لها 7500 غادي يوليو عاطيني لي زانتيغي بروت. وقلنا بان القاعده اش تقول بان هاد لي زانتيغي ils sont imposables pour leur montant brut، يعني 37500 هو لو مونطو امبوزابل ماشي 30000 درهم اللي هو امبوزابل، هو 37500. ولكن انا غيانتيغري فقط 7500 لحقاش 30000 ديجا راها كونطابيليزي راه كاينه باغمي لي برودوي.
وكاين هاد لا ميثود رابيد، اللي بغا يخدم بهاد لا ميثود رابيد غيخرج نيشان في لا تي بي بي ار. يعني غادي يقبط سميتو هادوك لي زانتيغي نيت اللي عنده، لي زانتيغي نيت هاهما عندك في لينونسي ديال ليكزيرسيس 30000 مقسوم على 0.8 مضروبة في 20% هي 0.2، عطيك اوتوماتيكمون ديريكت تعطيك لا تاكس اللي هي 7500. هاد لا تاكس فاش غنقبطها غادي نغيانتيغريها، باش غادي نخرج في لي زانتيغي بروت، لحقاش قلنا بانهم لي زانتيغي بروت هما لي امبوزابل ماشي لو نيت. بهاد لا ديمونستراسيون بهاد ليكزارسيس وصلنا للنهاية ديال الفيديو ديال هاد النهار. الفيديو الجاي ان شاء الله نشوفو نكمل مازالين في لي برودوي امبوزابل، ولكن غادي نشوفو لا بارتي ديال لي برودوي نون كورون. غنشوفو هادوك لي برودوي نون كورون اللي هما امبوزابل، لي تريتمون ديالهم شنو اللي امبوزابل فيهم شنو اللي ماشي امبوزابل، واش ان شاء الله غادي نشوفو ان شاء الله في الفيديو الجاي يعني التروازيام بارتي. دمتم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.